الحاجات دي. يا ربي دخيل. شو بك لك ابو البيش؟ شو بك يا معلم هيك حاطط الحزن بالجرن وقاعد؟ خير يعني صاير معك شيء؟ لك اتركني حابس، الله يجبر بخاطرك، ما بدي احكي، لانه اذا بدي احكي بدي افجر. اوف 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 اوف، صاير معك شيء يعني لك ابو البيش؟ لك اخي عم لك اتركني، على حب الله اهجرني، ما بدي احكي اخي. لك شو يعني حابس وبدك تفجر وبدك تحصر؟ يعني احكي، يعني لا سمح الله يقعد يصير معك سكتة دماغية ولا جلطة من الكتمان. احكي يا زلمة، شو بك؟ لك يا اخي شو بدي احكي لاحكي لك، اقسم بالله رح افجر. معلم عم يضايقني، عم يكايدني بالشغل، لك اخي الله لا يسامحه، الله لا يسامحه. مين؟ لك مديري بالشغل، لك اقسم بالله العظيم بتقول جدي اكل شيء من مال جده يا زلمة، وجاي اليوم لينتقم مني. كل العمال بيعاملهم منيح الا انا بالسيء، على اوامر، على ليش تاخرت، على خصم راتب. يا ابن الحلال والله شيء ما بينطالق، اقسم بالله ما يكون قدامي هلا، قسما بالله العظيم. لك اخي كلمة مشان الله ما تواخذني، يبعث لي قطعه، يبعث لي فرمه الهي مشان الله، والله العظيم ما كنت متوتر، كنت متوتر والله العظيم، مشان الله ما تواخذني، مشان الله ما تواخذني، والله ردة فعل ما بعرف، كثير كثير متوتر. ليك عم يتصل فيني، عم يتصل فيني، عرفاني معطل عم يتصل فيني، لك شو بدي لعن، مشان الله ما تواخذني أكرمه، والله والله العظيم حقك علي، قسما بالله شو ما حكيت معلم حقك علي، مشان الله سيك زبط لي امورك، الله يجبر بخاطرك يا رب، انا ما تواخذني مشان الله، الله لا يوفقه، الله لا يوفقه. ايه استاذي، يا اهلا وسهلا، الله يسعدك. يلا يلا تكرم عينك، مسافة الطريق لعندك، يلا براسي براسي معلم، تكرم حبيبي، يلا سلام. الله لا يحرمني. لك هلا بيزون الورد، شمعة مضوية بحياتي. احلى دمعة شاي لعيونك. كرمو، اي والله عشت عشت. يبعت لي حمى والله نسيتهم. سميحة يا حلو المسلسل. اي والله حلو، بس انت شو بدك بهالمسلسل؟ ما لقيت شغل لسه تلتهى فيه؟ مبلا لا قصدي لا لسه ما لقيت، يعني لسه ما لقيت، على مهلي عمي لبيت بهلو بهلو عمله. كل شيء بدك. وما تقوم تدور احسن من قعدة البيت. هلا اخي شيلك مني، انا الحمد لله مستورة ومفضله ربك. لك شفت لي ابو البيش يا حرام قديش هيك مقهور ومتضايق من شغله ومن مديره، يا علي يا علي. بعرف شفته، الله يكون بعونه. لك اخي اذا بدك تيجي للواقع كمان، مين اليوم مبسوط ومو متضايق بشغله؟ والله كلياتنا يسوى انا ما يسوى. اوف اوف اوف، حتى انت؟ هات هات احكي لي شو صاير معك خير؟ لك انسى والله، خليني ساكت، مو على بالي احكي والله اتعكر. لك ايه الحمد لله، اكيد الحمد لله، بس انه يعني فضفض لي، ليش حتى ما تفضفض لي؟ فضفض لي، ما بتعرف هيك سبحان الله يمكن ترتاح، ترتاح وبتريح الناس، فضفض لي. لك اخي هذا اللي عندي كان موظف وعلى قده، وراحوا فجأة هيك ما بعرف صار عندهم عجز بالإدارة، حطوا لي إياه مدير. والله وكيلك راسه ما عاد حمله، ما عاد حمله راسه بالمرة، تقول ولدان انتم على قدها، على الرايحة أوامر، على الجاية بهادل، لا خليها لربك يا زلمة. لك لا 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 معلم، هذا ايه، هذا اللي بيشوف العز بعد الجوع، هيك بيصير فيه. لك يا معلم ابن هل ما بدي اغلط بحدا، ما بدي اغلط بحدا، لك يا زلمة عنده هواية، هواية بضرر الناس، لك لا بينطق ولا بينحب ولا لا بينزل لك على معده، لك يا زلمة عنده مزاجية حقيرة رهيبة، لما يكون مبسوط بتلاقي كل ال staff رايق وما لما يكون معكر بينكد علينا وعلى أهل أهالينا، لك المنطقة كلها بتلاقيها معكرة، لك اتركنا يا زلمة، ما بدنا نرجع هلا نفتح المجاريح، خلينا نقلب نرجع نغير جو ونغسل راسنا. لك العين تطرقك شو قليل ذوق وبلا دم وبلا ناموس، عم بعطيه خدي لك بهيم، قوم على المقلي واسلخني شي كف مخمس سباعي الأبعاد. لا هذا لازم استفزه بأي طريقة. إيه كمان انت يعني والله العظيم حرام، بركي ظالمينه للزلمه، يعني ممكن يكون عن جد قلبه على الشركة، كمان ال staff ما بينعطى وجه. كرمو لا تشلشني ها، قوم من خلقتي رح حد لك ثلاثة ما بدي رايك قدامي ها، هدي بالي، قوم تضرب انت ومنطقك. إلك كل عمش وبليد وبلا دم، لا هذا لازم استفزه أكثر من هيك حتى يجيب نتيجة معي. والله شوف أنا القصة ما خلطت مشتي، وحاسس إنه الزلمة مظلوم وقلبه على الشغل وأنت عم تتبلى عليه، لأنه صراحة عوايدك أبيزان تتبلى عليه، والله المدير حاسه ابن حلال. لسه بيقول لي ابن حلال، لسه بيقول لي ابن حلال. الحمد لله جابت نتيجة. أي.